Hi guys، تعالوا نحضر سلطة بطاطا كتير طيبة وخفيفة. أول شي هون سلقت كيلو بطاطا وقطعته مربعات. بدنا 6 خسات، بدنا بصلة حجم وسط، وباقة بقدونس. أول شي بنبلش نفرم البقدونس فرم ناعم. برجع بقطع الخس هيك كمان ناعم مثل ما بتشوفوا. برجع بقطع البصلة فرم ناعم، كله فرم ناعم. هلأ حطيت الخس بالجاط وحزيد عليهن البصل، زدنا البصل وهلأ حزيد البقدونس، وبرجع بزيد كمان البطاطا وبخلطهم. هلأ بدنا نحضر من بعد هيدا الشي الصوص. الصوص بدنا ليمونتين، ملعقة دبس الرمان، ملعقة سماق، هون ربع ملعقة ملح، ملعقة كبيرة زيت، وبنخلطهم. هلأ كل شي صار جاهز عنا. هلأ بدنا نزيد الصوص فوق البطاطا واخلطهم، اخلطهم كتير منيح. وخلصت. هاي هي سلطة كتير طيبة وخفيفة على المعدة، وريته ألف صحة. هلا حطهم بجط تاني ليكوا المنظر، عن جد شي بشهي، رائعة.